الاخوان، كما كتشوفوا حنا رحنا دابا مع الجمعية اللي هي سميتها جمعية شباب مستقبل امزري. عندنا قرعه هذا النهار، عندنا قرعه في القهوة الموتشو كما وعدناكم في الفيديوهات السابقه. خليكم معنا خوتي، كتشوفوا القرعة كيفاش غدوز بشفافيه ومصداقيه. خليكم معنا. وهذه هي القاعة ديال الاجتماع والقاعه ديال الرؤساء ديال الفرق اللي غيكونوا هنا حاضرين معنا وبعض الحضور الكريم. كما كتشوفوا هذه هي القاعة ديال الاجتماع. ان شاء الله يا ربي نتمنوا على ان الامور تدوز بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. ومعنا السي دريس من دوار عين سلال، كنحييك ودي السي دريس على الحضور ديالك، ومرحبا والف مرحبا، وكنشكروك لانك حضرتي معنا وغتعمر معنا ان شاء الله يا ربي. ومعنا السي عبد العالي من دوار البلاق، حتى هو مسؤول على الفريق ديالو. الاسم ديال الفريق؟ اتحاد البلاغ. اتحاد البلاغ. مسيره موفقة ان شاء الله يا ربي، انتم هما اللي بنعبيوها باذن الله. ان شاء الله. ومعنا بن خالد، انت يا مرحبا والف مرحبا خي، كنحييوك العزيز ديالي على الحضور ديالك. السي محمد قبو المكلف بالميزانيه، هذا هو مول الشكاره. ها انت ها الشكيره هذه اللي جينا نقلبوا فيها بنلقاوها عامرة بالفلوس. كنحييوك ودي السي محمد العزيز ديالي، لانك كتقوم بواحد الدور مهم خصوصا في هذه المنطقة، لان هذه المنطقة كانت منكوبه. انا بالنسبة لي كانت منكوبه خي السي محمد، ولكن ملي دخلت عليها ودخلت عليها هذه الجمعية هذه، الاخبار ديالها ولات متداوله في بزاف ديال المناطق وبزاف ديال المنابر وعلى بزاف ديال الصفحات. كنشكركم ودي السي محمد وكنحييوك. خاي الموتشو، نشكرك على جميع الخدمات اللي تقوم بها مع الجمعية ومع الناس تاع كاملين. شكرا بزاف والله يعطيك الخير. ارى لي الدكة ديالي. شكرا. ايه يا وليد، اخ يا وعده، اخ يا راس، اخ يا وعده. شكرا. الزروالي. كضحكنا اخي الزروالي والله.